طلعنا الصبح للشغل وكان شغلنا اليوم بهذا الحمام راح نطبق الجدران مالته الواح بورسلين. فابو البيت جاب لنا هذا اللون راح نشتغله له بالضلع اللي صاير بالوجه مالت الحمام. فخليكم ويا الفيديو للنهايه وشوفوا شلون الحمام طلع ورا ما كملناه تطبيق. طبعا هنا وصلنا لهاي المرحله وهنا عندنا اللباخ مسوي لنا هذا الرف ومكمله ولابخه، بقى عندنا بس التطبيق مالته وراح يتغلف بالالوان وحسب ما يريد صاحب العمل. طبعا هنا ورا ما كملنا هذا الضلع بلشنا واشتغلنا بالجهه الثانيه ورفعناها لحد هذا المستوى. طبعا كملنا بقيه الاضلع باللون الابيض، فقط ضلع واحد عندنا راح يشتغل باللون الطوخ اللي تشوفونه قدامكم. واللي يسال شنو نوعيه هذا البورسلين، طبعا احنا جاي نشتغل البورسلين الهندي، وبالنسبه للاسعار من 14000 فما فوق. طبعا هذه الاسعار اللي موجوده عندنا محافظه كربلاء. المهم مثل ما تشوفون قدامكم ورا ما كملنا التطبيق مالت الحمام هسه راح نطبق الرف. بالبدايه قصينا هذه القطعه وراح نشتغلها بالداخل مالت الرف اللي صايره بالوجه، والبقيه الاطار مالت الرف راح يشتغل باللون الابيض. وصارت عندنا القياسات مالت هذا الرف، العرض مالته 94 سنتيم والارتفاع مالته 40 سنتيم، وبهذا الشكل اجى الرف مالتنا متناسق ويا القياسات مالت الحمام. دائما لازم يكون الرف القياس مالته معقول، لا هو كبير حيل ويخرب شكل الحمام ولا يكون صغير وما بيصير كل فائده. المهم هسه هنا ورا ما كملنا بلشنا بالتنظيف ونظفنا الشغل مالتنا، وهسه هي صار الحمام هذا جاهز. شوفوا شلون طلع عندنا الرف بهذا الشكل وهذا الترتيب، والحمام هسه هنا صار جاهز. وصلنا لنهايه الفيديو، اللي اتمناه منكم تخلونا لايك ومتابعه دعم وتشجيع على مود نستمر بالنشر، واللي عنده اي استفسار او ملاحظه يكتب لنا بالتعليقات وتدللون. بس لا تنسون تخلونا لايك على الفيديو. تحياتي لكم.